ونزيدك حاجة بعدا، شتي بن كيقولوا لك سوده بوحدها، الغلاد بن رخاص. سوده راه ما كاينش في المغرب كامل. لا هو هاد فاس هادي. هادشي. وقول لي دابا هادو اللي تيقول لك خليه يبعبع، كيفاش قضيته؟ ها؟ ها؟ هضره الزنقة. ياك، دابا ملي غيكون واحد تيضرب بولفاف ولا تبع به، شنو غيقول؟ ياكل الدجاج الرومي، ياكل الدجاج الرومي. كم الهضرة؟ ضرب عين وما يوزنش اصاحبي حتى 7 كيلو. اخويا. وبيبيه وضرب عين بيبيه. صباح الخير خوتي، 5 ديال الصباح هادي، راني غادي لفاس ان شاء الله. ادعمونا الله يخلي لك المهمة ديالك، راكم ناسين ديك j'aime وديك abonner، وشعارنا الله يغلبنا عليهم. نفطروا بعدا ويحن الله. السلام عليكم ورحمة الله. الإخوان، لاباس عليكم؟ هكي دايرين؟ الصحيحة بخير؟ سوق أحد فاس بن سودة بحلة جديدة، الطوموبيلات رجعوا من هنايا وخلاو الوسع للناس. تحياتي لخوتي المغاربة في جميع انحاء العالم، وتحياتي للجاليه، والله يسهل على اي انسان ان شاء الله يا رب يشري الحولي ديالو. اليوم 10 في شهر 5 2005 2026. مرحبا بكم في هذا الفيديو. اخوان، غير واحد الاحصائيات درتها البارح، اعتذر، البارح الفيديو ديال السبت يعني حنا جاب 100,000 وتابونات معنا 425 واحد. الله يرحم لكم الوالدين، غير دير راسك انت اللي راك تسمعني بلاصتي وما تابوناوش معاك الناس، وشعارنا راه دائما الله يغلبنا عليهم. اللي شافني الله يرحم لكم الوالدين يدير ديك j'aime وديك abonner، والله ما غادي تخسر والو. راه اخيب حاجة في السوشيال ميديا وكاد ديما تلوح عليكم وتصور لك السب، لا اله الا الله، راه الا من رحم ربي. فرجه ممتعة للجميع، وتفرج مع الوليدات، وتحياتي لكم. مازال ما نزلتيش السليعه؟ مازال، يلاه جينا مرضي الوليد. مازال ما نزلتيهاش. هذه بشحال تبارك الله؟ هذه عطاوني جملة 60. 60,000 ريال جمله، الحمراء تبارك الله، ماشي بزاف عليها شويه؟ مرجان راه داروا 77 درهم المرضي. الكيلو؟ الكيلو. البارح انا صورت مرجان، مازال ما داروش الكيلو. 77 درهم معلقه الكيلو مرضي الوالدين. هذاك اللي كيقول لك الرخاء يتسنى النهار التالي ان شاء الله وياخذ، يتسنى النهار التالي، شوف واش يلقاه ولا يلقاه بالثمن. وهذاك اللي كيقول لك يبعبع، خليه نهار العيد سيادو من يضربوا الكباب ويضربوا الشوا، ديك الساعة يبعبع مع راسو. راه دابا ماشي المغاربة تيقول لك خليه يبعبع اخويا، الناس ما عندهاش باش تفهم، غير باش تفهم. ايوا الناس من تكون غير باش كتضرب تفهم انا راه بولفاف نهار العيد. تصنت لي نوصل لك واحد ال message. الناس راه عندها، اللهم لك الحمد، الله يكثر الخير على خوتنا المغاربه. الحمد لله. لكن الناس ما باغياش ديك الشمسه. واش دابا هذا حولي ديال 60,000؟ وغنتكلم في الواقع. يلقاه هذا ب 4000 درهم. الله يهديك، اش من 4000؟ 4000 درهم يلقاه هذا. غير حيد ديك الزروطه بعدا ونتفاهموا. ولا ما عجبكش الحال نمشي. حنا غير كنتكلم، انا كنتكلم باسم الشعب. مرحبا. دابا هذا واش ديال 60,000؟ 60 جملة وما بغيتش نبيع. ومشيتي انا خليه بعبع. الله يحاونك اخويا. الله. الله. 8 وما بعتيش؟ مازال ما بعتيش ولا؟ شحال بغيتي فيه؟ شحال بغيتي فيه؟ 96، 4800 درهم، 96,000 ريال. اللهم يسر اخويا. هادو عطاوهم 46، اللي عطاوك 46، 2300 درهم. وشحال قطعتيها الناس؟ شحال بغيتي فيهم؟ بغيتي فيهم 46، بغا فيهم 46 عفوا. اللهم يسر. 74 اخويا. 74,000 ريال، 3700 درهم. عيد مبارك سعيد اخويا، اللهم يسر. تبعك ديما هذاك شوف التليفون. 120,000 ريال، 120,000 ريال بلاتي الحاج، 120,000. اللهم يسر، الله يسخر لكم. 120,000 ريال. شحال خديتوه؟ شحال خديتوه؟ 98,000 ريال، 4000، لا 4000. انت شتي الكاميرا راني نزلها الارض. 4900. درهم. اللهم يسر اخويا، اللهم يسر. خديت اخويا 86000 ريال، 4300 درهم خدا هذا الصديق. العيد ان شاء الله، الله يوفقكم، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة ان شاء الله يا رب. 110، 5500 درهم. الله يسخر لكم اخويا، الله يسخر لكم. هادو 5500، 55 الواحد، ها 55000 ريال الواحد. الله يسخر لكم احبيبي. الخر. والله ما تفك معاه، والله ما عطيني فلوسي دابا واش يا حسن، والله تيجي البوليس، البوليس ندير حباك. شوف فيا قدرتي، عطيني رزقي دابا. 94000، 4700 درهم لهاد السلعة، 4700. شحال باش قطعتي؟ 110، 110، 5500 درهم، 110، 110. واخا يكون واكل ماشي غير اللوز. اللهم يسر. ها 74، 3700 درهم، 3700 درهم. اللهم يسر الحاج. 78000 ريال، 3900 درهم، 3900. اللهم يسر، اللهم يسر. فيه 44 كيلو اللحم، ضرب على حسابها. دعيني فين هذا الخير موجود، خلينا من هذا الخير موجود. خير راه عطينا شي حولي، حولي تاع القرية فيها ثمن قصير. رخا. دابا كيقول لك راه الرخا كاين. اسمع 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 الراجل. هذا المسكين اخر الصوم ديالو غيعطي 40، 45، ما كاينش 40 اللي عطاوه لنا في هذا السوق. ها شوف شحال. يعني ما كاينش حوالي 40 هنايا. كاينش 40 ولا 50. وقد ما كاينش ب 40 قد. الناس كيكذبوا عليه. ونزيدك حاجة بعدا، شتي بن سوده بوحدها، الغلاد بن سوده راه ما كاينش في المغرب كامل، هو هاد فاس هادي. هادو فين واصلين؟ 60000 ريال، 3000 درهم لهاد القطيعة هادي، تبارك الله. 3000، 60000 ريال. وشحال بغيتي فيهم؟ 65. هاد الصغار هادو بغا فيهم 3250 درهم. وهادو اللي غلاط 70، 3500 درهم. بزاف الصراحة، بزاف الصراحة بزاف. اللهم يسر. على بعضها. هذا شحال؟ هذا 2600 درهم، تبارك الله، 2600. وهذا 2400 درهم. حواله ديال الدراوش هما هادو، تبارك الله. اللهم يسر اخويا، اللهم يسر. شحال وصل هذا الخير هذا؟ خويا هذا راه عطاو فيه 5000 درهم، وهذا اخ جا صادقة، ها هو حدايا. 100000. 100000. عطيني 100، 5000 درهم. 5000، اللهم يسر. هذا الاخ هذا صادقة. الله يربح هذا الراجل. لا. وهذا صاحبي، وانتم كلشي في المباشر، حتى حاجة ما مخبعه. الله يربحك، صافي. الراجل دابا سولته شحال قلت لي هذا باش ديتي هذا 3 شهور باش مخلصو ب 5000 درهم، يلا كي غدير لها؟ السيارة خلف الله. وقول لي دابا هادو اللي تيقول لك خليه يبعبع، كيفاش قضيته؟ هو كيقول ها؟ ها؟ هذيك هضره الزنقة. ياك. هضره ديال القهويه. دابا ملي غيكون واحد تيضرب بولفاف ولا تبع بيه، شنو غيقول؟ ياكل الدجاج الرومي، ياكل الدجاج الرومي، يجي شوف يجي يكسبوا يحطوها يومين. شحال درت الدار فين يديروا؟ يومين بزاف عاوتاني. اغلى ماشي ديالهم. ايوا تما. اقول هضر على راسك، دافع على راسك، كل واحد يدافع على راسه. هذا سداتي. هذا عاوتاني شوف اخي عبدو، اسمعني، هذا راه شاري 1000 رخيص. انا راني شاري جامع ب 10000 درهم نشري في العين. جامع؟ ايوا صافي ولا الجامع. كاين التقليب وكاين المذبح. كاين الجامع. هو تيعطي مخروجه وانت تقول مخروجك. هو فلوسه في جيبو. نعطيك شي 5000. انا بغا ندخل معاك باش ما بغا، حنا كنبيعو شري في المباشر. كاين البرياطين. ها 5000، ها 5000، كي غنديروا لك؟ هذا راه عاطي 5000. هذا عطي. هذا عاطي 5000، واخا هذا الراجل عاطي 90. زيد اسيدي. هو عطوه يا صاحبي. هذا عاطيها. هذا راه معايا. زيد اخويا حسين. القطعة تبارك الله 4000 درهم من هاد القطعة هيسنا الحليب تبارك الله. موجودة دعم. وبشحال قطعتيها الناس؟ هو ما عطاو 72، 73. وبغيتي فيها شحال؟ 80 اخر. بغيتي فيها 4000 هذا من فيه. درهم. هذا بلدي تبارك الله. اش من جهة؟ ديال الجامعة. ولاد الجامع. خلي لهم النمرة ديالك اللي بغاها، خلي. 07 78 50 63 82. اللهم يسر، اللهم يسر. تبارك الله السلام. الله يسخر لك اخويا. اخويا 78. 78 الف ريال، 78 الف تبارك الله. وشحال قطعتيهم الحاج؟ انا 84. 84، 4400 درهم لهاد القطعة هذه. اللهم يسر. 4400 تبارك الله. بحال هاد الحالة هذا شي حاجة بس هذا ما الدرويش شنو يدير؟ على قدو كاين 40. شمال 40 تلقى القراقبه، وهذا 40، عندك 40000 وانت مع 10000. بارك من الهضرة، هذا 40 وما يوزنش اصاحبي حتى 7 كيلو اخويا. وبيبيه، وهذا 40 بيبيه. اجي نوريك ب 40. اجي بنتك عندها كرافته. التليفون ها هو حداه والله وذبح. عنده راجل كتغاور الورقة ديالها قد. كنهضر معاك اصاحبي، الله يعزك. حنا رحنا خمسة النعاج غير قابلوه باش واحد. خويا صباح الخير. فين واصل هذا؟ 86000، 4300 درهم. ثمن زوين، اللهم يسر. خير هذا، اللهم بارك. 65000 ريال، 3250 درهم. وشحال قطعتيهم؟ باغي فيهم 70000 ريال، 3500 درهم. اللهم بارك. 3500. ورا الغلا. شوف انا خليني نعطي، والله الا كاين ثمن وكنقولها. علاش لا؟ غير بلاتي، الفيديوهات ديالي شنو كنقول لكم؟ خليه يكمل، الله يعطيك رضا خير. ضعيف والفقير دابا ب 40 و50 60 ما كايناش والله ما كاين. لا كاين. ما كاينين ولا يذبح بيبيه وبيبيه يا عباد الله. عطيونا خروف ديال 40 راه والو، لا والو. عطينا خروف ديال 40 50، يلا نعيدوا عليه، يلا ها ديال 40 50. 3100 درهم المعطى ديالها. وشحال قطعتيها؟ باغي فيها 3600 درهم. هما حواله زوينين الصراحة، الله غلاض راني قصتهم، لكن الجهد ديالهم بيني وبينك ديك 50000، 50000 ريال. اللهم يسر اخويا، اللهم يسر. شحال عطاوك فيها؟ 36000 ريال. هاد الجدعان هادو 36000، 1800 درهم. هذا المعطى شحال بغا فيه؟ شحال بغيتو فيه؟ 40، 2000 درهم، 40000 ريال تبارك الله. اللهم يسر. الوصلين هادو خديتيهم بجوجهم 91000 ريال، 4000. و550 درهم خداو هاد الجوج هادو عيادين. اللهم يسر. تبارك الله. ب 40000 ولا ب 50000 فيها 17 كيلو د اللحم انا نخلصها. 40000 ولا ب 50000 17 كيلو د اللحم انا نخلصها. دورنا عليها في السوق كامل ما كاين حتى شي حاجة غير الهضرة الخاويه. دابا عرفتي شكون كيهضر معاكم؟ راه عبد النور راه حريف، حريف في النعجه ومعلم. حريف في كل شيء، في الحولي، في النعجه، في الجدي، في اي حاجة. حتى في النعجه ثمن، حتى النعجه فيها الثمن. راه النعجات اللي صورت 66 110 راه ديالو. دياولي. واحدة 40 واحدة 66. واش هذوك؟ هذا هذا ب 70. 70000 ريال. الله يهديك واحد النية. كي جاك السوق هاد النهار اخويا؟ والله العظيم عند بالي 70000. السوق اسيدي السوق اخويا السوق انت كتشوف قال لك هذا 70، ها هو قلب واجي قلب. اشكال ما تبقاش تقول لي اشكلها، دابا الخير موجود اصاحبي والناس راهم شدوا الدعم. اشكلها راه كيخصهم يديروا اصاحبي غير ميزان في السواق، خصهم يديروا 50 درهم للكيلو. الله يهديك، الله يهديك. كيفاش؟ الربيع موجود والمرعى موجودة. الله يهديك. ودابا هذا 70 اصاحبي، دابا هذا لحتيه الميزان شحال يسوى؟ دابا لحتيه الميزان شحال يسوى؟ اللحم شحال؟ 2000 2200 2400. الحولي كيعطيك النص بالنص. لا حنا غير كنقولوا شنو كاين. قال لك 70. ها؟ ها؟ بزاف عليك. الله يرحم لك الوالدين. هادو عطاوه 90000 ريال 5. هادو عطيهم 1400 درهم، 1400 درهم. اللهم يسر، اللهم يسر. خير. شحال عطاوك فيه؟ وشحال بغيتي؟ باغي فيهم 3500 درهم، 3500. بالنسبة للناس اللي راه تقول لك راه كيكذبوا عليا، راه ما تنفتح الكاميرا حتى نسمع الهضرة شنو دارت، عاد نحل الكاميرا. 3500. اللهم يسر اخويا. انا في 62 3100 درهم. وشحال قطعتيه؟ 76000 ريال، 3800 درهم. لا اله الا الله. اللهم يسر، اللهم يسر. صاد الخير هذا تبارك 120 6000 درهم. هتني تبارك الله 6000 درهم. وشحال قطعتيهم؟ 130 6500 درهم، 6500 درهم. وهذاك الجدي 31550 درهم، 1550. اللهم يسر. وهذا الخير هذا 3100 ومازال بغيتي فيه؟ صافي الله يجعل البركة. 65 3250 درهم. اللهم يسر اخويا. خويا هذا عطينا 70 اخويا. 70 3500 درهم. هذا المعطى ديالو. وشحال اخويا قطعتيه للناس؟ وشحال بغيتي فيه اخويا؟ شحال بغيتي فيه؟ 74 3700 درهم، 3700. زويون ولكن راه ثمنه شوية. لا 74000 ريال، 75000 ريال، 75000 3750 درهم. وشحال قطعتي اخويا فيه؟ 4000 80000 ريال، 80000 اللي بغيتي. اللهم يسر اخويا، اللهم يسر. ولا فيهم الشوفه تبارك الله. كاملين فيهم. اللهم يسر. هادو شحال واصلين؟ هادو عاطيني 86. شحال بغيتي فيهم كلام الاخر؟ قطعتو ب 96. السنين ديالهم؟ ثنية. غير الثنية. بغا فيهم 96000 ريال غير الثنية الاخوان هنايا. 96000 ريال. تبارك الله تبارك الله. نقول له بعبع ولا ها قول له انا حوش. كيفاش بعبع؟ بعبع يقول لك، قول له خليه يصيح. خليه يصيح. خليه يصيح ولا. اي والله اللهم يسر، اللهم يسر. 96000 ريال تبارك الله. قول له المليح. مليح تبارك الله. السلام. عزيزه يجي. تبارك الله، اللهم يسر. بعبع. ها وقول له بعبع. ايوا خليه بعبع. الله يعمر لها الدار. الله يعمر هذا. هي الخيمة. ها وهذه هي الخيمة. اللهم يسر، اللهم يسر اخويا العزيز. 96000 ريال اللي بغى في هذه السلعة وغير 100. 4800 درهم. اللهم يسر اخويا العزيز، اللهم يسر. هذا الخير هذا عطاوه 5000 درهم، 100000 ريال، 100000. وشحال باش قطعتيها تبارك الله؟ 110. 5500 درهم، 5500 درهم لهذا الخير هذا تبارك الله. اللهم يسر اخويا، اللهم يسر. غير مبارك. 100، 110000. فين وصل هذا اخويا تبارك الله؟ وصل 4400. 4400 درهم. شحال السن ديالو؟ السن ديالو سنة الحليب. يا سنة الحليب. وشحال بغيتي فيه؟ تنقولوا له جاب لي جاب الله تبارك الله، ماشي مشكل اخاي. ماشي بزاف شوية، الله اعلم هذا. ماشي بزاف. هذاك اللي تيقول لك خليه يبعبع، خليه يبعبع عنده هو، ماشي عندنا حنا. ان شاء الله من يبدا العيد راه ما يكون غير خير، يكون الخير والبركة ان شاء الله. نتمنوا الله سبحانه وتعالى كاين الخير موجود. فهمتيني يا مرضي؟ هذا الخير تبارك الله تبارك الله. ها 4000 درهم المعطى ديالهم، 80000. هي سنة الحليب هادو تبارك الله تبارك الله. شوف هذا تبارك الله، شوف عطاوك 4000. انا 4000 درهم اخويا. شحال بغيتي فيه؟ 100 الواحد. كاين الربعه وكاين 120000 ريال اللي بغا فيهم الجملة. درهم اثنين. اثنين اثنين هذاك. 120000، 6000 درهم. اللهم يسر اخويا. وليات تبارك الله ديال العيد هذا شحال واصلين الحاج؟ 32600 درهم هادو، 1600. وشحال بغيتي فيهم الحاج؟ شحال بغيتي فيهم؟ شحال بغيتي فيهم؟ 38 اللي ديال 40. 1940. فين ما جيت نصور كيتدكسوا الناس. اللهم يسر. الواحد شحال؟ 2100 درهم هذا. ايوا صغير هذا، هي صغير. وشحال بغيتي فيه هذا؟ 46000 ريال، 2300. اللهم يسر اخويا، الله يجيب الرزق ان شاء الله، الله يجيب الرزق. 46000. خير وصل هذا تبارك الله، 70، 3500 درهم هذا المعطى ديالهم. مازال بغيتو فيه شوية. 75، 3750 درهم هاد السلعة هادي. اللهم يسر، اللهم يسر. هذا فين وصلت السلعة؟ 55، 2750 درهم. ومازال بغيتي فيها شي حاجة؟ 60، 3000 درهم، 60000 ريال. 68 اللي عطاوك جملة تبارك الله، 3400 درهم جملة، 3400 جملة. وشحال قطعتيهم الناس؟ شحال بغيتي فيهم؟ بغيت 70. بغيت 70. 3500 درهم الواحد. هسنا الحليب والتني تبارك الله، اللهم يسر. اللهم يسر. 70000 ريال. خيرات ديال مولانا هذا النهار عندك تبارك الله، تبارك الله. فين واصل هذا الخير هذا؟ هذا فين واصل تبارك الله؟ شحال السن ديالو بعدا؟ رباعي ديال العيد مشحر. 76 غير رباعية والتني تبارك الله، تبارك الله. دير مع الناس المزيان ولا غتشحرهم؟ لا كان ديال معاهم مزيان، الثمن مزيان. حوالي ديال 110 كيعطيونا دابا 76. دابا شحال السوق هو هذاك ولا ناقص شوية ولا؟ لا لا لا، هو هذاك، هو هذاك. الله يسخر للجميع. هذا بشحال هذا؟ هذا تبارك الله هذا 86. 86000، 4300 درهم. حواله تبارك الله. الاخوة راهم عامرين برقيين، غير السلعة ديال تيم حضيت. مازال كندير. اللهم يسر، اللهم يسر، اللهم يسر. تبارك الله. شحال بغيتي فيهم؟ شحال بغيتي فيهم؟ 140 الف ريال تبارك الله. الله يسخر لك اخويا، الله يسخر لك. 140 الف.